Alors, la cinquième question, dans la cinquième question, on nous demande ici de construire la droite D et la courbe CF. طلبوا منا نشأو construire ينشأ مستقيم D. D هو ذاك المماس اللي المعادلة ديالو موان 2x عقلوا عليها D. المعادلة ديالو هي y تقال موان 2x بلس 2 عقلوا عليها قبيله كنا شفناها. والسي اف هي المنحنى ديال اف دو اكس راكو عاقلين عليها شنو هي. dans un repère orthonormé او اي جي dans un repère orthonormé. نذكر بجدول التغيرات ديال اف دو اكس كانت اكس موان لانفيني واحد بلس لانفيني كانت تناقصيه تزايديه، وهنا 1 هنا بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني. ها باش نذكر بها لان نحتاجهم في الرسم. نرسمو بعدا الاول هذا المستقيم تي. On construit tout d'abord l'équation y est égale à la droite d'équation y est égale à moins 2x plus 2. Alors, باش ننشئو une droite خصنا غير جوج النقاط، غير جوج النقاط. باغ اكزومبل ناخذ 0 0 بعدا هي اللي فيها تكون مماسه، تكون لان قالوا لنا لا droite دي سي لا طونجونت على كورب، يعني مماسه للمنحنى في ديك النقطه A0 2. الا درتي 0 غتلقى 2 هاهي. وإلا درنا x إيكال 1 نشوف شي ارقام صغيره. انا نعوض x بشي ارقام صغيره، مثلا x إيكال 1 غتعطيني موان 2 فوا 1 هي موان 2 بلس 2 هي 0، دونك 1 هي 0. دونك بالنسبه ل 1 ها هي الصوره ديالها هي 0، دونك هي هادي ما نطلع ما نهبط. الصوره ديالها هي 0 ما نطلعش ونهبط. والصورة 0 ها هي 0، الصورة 0 هي 2، دونك هاد النقطة وهاد النقطة. داكوغ، هادي هي أنا معتبرت هذا هو الواحد ديالي. ونرسم بالمستقيم، نرسم بالمسطرة، نرسم لا دغوات ديالي اللي كدوز من هاد النقطتين. دونك هنا هذا هو لا دغوات دي، هنا رسمنا لا دغوات دي. ثم من بعد نجي نرسم اف دو اكس ديالي. اف دو اكس ديالي هي نذكر هي اكس كاري موان 2 اكس بلس 2. هذه دائما كتكون لا فورم ديالها بارابول، شلجم اما يشوف الفوق اما يشوف لتحت. من تشوفوا اكس كاري عرفوا بان القضيه راه فيها شلجم، اون بارابول، اما تشوف الفوق اما تشوف لتحت. شنو الراس ديالها؟ هو هذا، هو واحد. الصوره واحد هي واحد، هاي شفتوها؟ الصوره واحد هي واحد. فوالا. شنو اخر؟ صافي كتكون من موان لانفيني جايه هابطه، ومن موان لانفيني الصوره ديالها هي بلس، ماشي اللي هي يعني لا ليميت ديالها هي بلس لانفيني، جهه هابطه حتى لواحد ومن بعد طلع. دونك غادي من هنا من واحد هنا غادي تجي باغ اكزومبل الا شفنا الصوره جوج، الا بغينا نشوفوا الصوره جوج كنا حسبناها غادي نلقاو هي جوج، هاهي بحالها بحال هادي بحال 0. الصوره 0 هي جوج بلا فونكسيون اف. كنا نديرو بعض اف دو 0 هي 2 و اف دو 2 هي 2 و اف دو 1 هي 1. هادو حسبناهم في الاول كاع. هذا هو الراس ديال الشلجم، هذا هو لو سومي دو لا بارابول، هو هذا 1 صافي. نرسم بارابول ديالي كدوز من هنا ومن هنا، راه عندي هذا مماس، هاد لا دغوات، يعني نقيسها غير نقيس هاد لا دغوات غير في هادي، هانت فوالا انا قستها غير هنايا. هادي هي لا كورب دو اف، لا كورب دو اف. وخصني ماشي من هنا نوسعها ومن هنا نضيقها. الا جاتني ضيقه من هنا حتى هنا نجي نضيقها. دونك هاهي décroissante, elle est décroissante, elle est croissante, décroissante, elle est croissante. Voilà. Donc هذا هو الرسومات ديال المنحنى ديالنا والمستقيم دي. هادشي اللي كاين في هاد لا كيسيون هادي. من بعد قالك déterminer graphiquement l'ensemble de solutions de f de x inférieur ou égal à 2. فين هي 2؟ شوفوا بستيلو خضر. فين هي 2؟ ها هي 2. 2 تشوفوها في لاكس دي زابسيس، محور الافاصيل، ها هي 2. الوغ شنو هي اف دو 2؟ لا جو ميكسكوز انا غلط. نشوفوا 2، هاد 2 هادي اللي كيهضروا عليها شوفوها في لاكس دي زوردوني، ها هي 1 2، ها هي 2. نشوفوا
ندير واحد لا دروات نرسمها بالمسطره. ها هي نديرو y est égal à 2. غير نكتبها y est égal à 2 نرسمها. امتى f de x تكون صغر من 2؟ f de x تكون صغر من 2 يعني المنحنى امتى يكون تحت هذا المستقيم هذا. هذه في هذه البلاصه هذه من هنا لهنا، من هنا لهنا. شنو هو الا شفنا فلاكس دي زابسيس؟ شنو من هنا هذا؟ شنو هو زيرو، وهذا شنو هو دو، هو دو. دونك من زيرو ل 2. الا بغينا نجاوبو على هذا السؤال ديال لا سيزيام كيستيون غرافيكمون هي مبيانيا ديتيرميني غرافيكمون حدد مبيانيا مجموعة حلول اف دو اكس اصغر او يساوي من 2. دونك الا بغينا نشوفو امتى نشوفو اثنان، نقول لكم هاد اثنان ترسموا هاد المستقيم الافقي، هاد لا دروات اوريزونتال ايكاليتي تيغال 2 في 2، وتشوفوا المنحنى ديال اف امتى يكون تحت هاد المستقيم. هذه هي معنى اف دو اكس صغر او يساوي من 2. يعني لا كورب دو اف امتى تكون او دوسو دو لا دروات ايكاليتي تيغال 2. دونك امتى هذه نشوفوا هاد الانترفال هذا المجال هذا هو المجال 0 2. دونك لا ريبونس غادي تكون لا ريبونس لا سيزيام كيستيون غادي تكون سيزيام كيستيون. Alors graphiquement S est égal à من 0 حتى ل 2. 0 عندي او ايكال هنا من 0 كاع هاد الانترفال من 0 حتى ل 2 كله هو سوليسيون. اف دو اكس ديالنا ديالهم غادي يكونوا inférieur à 2. Voici, voilà, nous avons répondu à toutes les questions. إلى تمرين آخر إن شاء الله.